السلام عليكم حبابي. اليوم جبت لكم قصة جديدة، قصة فيها الحب، الثقة والخيانة اللي ما كتخطرش على البال. قصة غادي تخليك تصور راسك واش فعلا تقدر تعرف الناس اللي قراب لك. خليكم معايا وما تنسوش تركزوا حيت التفاصيل مهمة بزاف. قصتنا اليوم ديال واحد البنت سميتها ريم. ريم بنت بسيطة عايشة مع والديها في الدار ديالهم من صغرها، وهما مفشينها اللي حلت عليها فمها كانت كتحضر، سوا قريبة سوا بعيدة، المهم كانوا مفشينها. ولكن من صغرها وهي مختلفة شوية على الدراري اللي في السن ديالها، ماشي حيت زوينة بزاف ولا غنية، لا، ولكن حيت كانت كتحمل واحد الحمل كبير في حياتها اللي هو كان عندها واحد المرض اللي مزمن، مرض السكري. جات مسكينه لهاد الحياة بهاد المرض، صافي من بعد تعودات عليه وتعودات على البرا وعلى المراقبة.